هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. في هذا الدليل التقني سنأخذك في جولة خطوة بخطوة لتغيير نظام الإغلاق في جهاز ثيرموميكس TM6. إذا كنت تواجه مشاكل في الإغلاق أو تحتاج لتغيير بعض الأجزاء فلا داعي للقلق. إليك كيفية القيام بذلك. أدوات العمل: تأكد من توفر الأدوات اللازمة مثل مفك البراغي ومفاتيح الربط وبعض الأجزاء البديلة التي ستحتاجها. إيقاف تشغيل الجهاز: قبل البدء تأكد من فصل الجهاز عن الكهرباء لتجنب أي حوادث. فتح الغطاء: استخدم مفك البراغي لفك البراغي المحيطة بالغطاء. احرص على حفظ البراغي في مكان آمن لتسهيل إعادة التركيب. فحص نظام الإغلاق: بعد إزالة الغطاء قم بفحص نظام الإغلاق الحالي. تأكد من عدم وجود تلف أو كسر في الأجزاء. إذا كان هناك تلف قم بإزالة الأجزاء المتضررة. استبدال الأجزاء: قم بتركيب الأجزاء الجديدة. تأكد من تثبيت نظام الإغلاق بشكل صحيح. اتبع التعليمات الموجودة في دليل المستخدم الخاص بالجهاز لضمان التركيب السليم. تغيير الذراع: إذا كنت بحاجة لتغيير الذراع اتبع نفس الخطوات لإزالة الذراع القديمة وتركيب الجديدة. تأكد من أن الذراع مثبتة بإحكام. تركيب الكوب والقابس: بعد الانتهاء من تغيير الأجزاء قم بتركيب الكوب والقابس. تأكد من أن جميع الأجزاء متصلة بشكل صحيح. اختبار الجهاز: بعد الانتهاء من التركيب قم بتشغيل الجهاز للتحقق من أن كل شيء يعمل بشكل جيد. تأكد من أن نظام الإغلاق يعمل بكفاءة. خدمة التشخيص المجاني: إذا كنت غير متأكد من كيفية إجراء هذه التغييرات يمكنك الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني. يمكن لفني متخصص فحص جهازك وتقديم المشورة. خدمات الاستلام من المنزل: إذا كنت تحتاج لمساعدة إضافية يمكنك الاستفادة من خدمة الاستلام من المنزل. سنقوم بترتيب استلام جهازك من منزلك وإعادته بعد الإصلاح. تقدير التكلفة: قبل أي إصلاح سنقدم لك تقدير التكلفة حتى تكون على علم بالتكاليف المرتبطة بالخدمة. هذا يساعدك في اتخاذ القرار المناسب. باستخدام هذه الخطوات يمكنك بسهولة تغيير نظام الإغلاق في جهاز ثيرموميكس TM6. إذا كنت تحتاج لمزيد من المساعدة لا تتردد في التواصل مع فريقنا. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.